يا أبوي دخيلك يا ربي يا علي، بحيث لم يترك في لحظتها اسم لولي أو نبي أو قريب إلا وقد نادى باسمه ليساعدونه وينتشلونه من موقف محرج يمر به أو وقع فيه خلال ركوبه الطائرة، خلال سفره في الطائرة. مسافر عراقي يبدو أنه لم يخض تجربة السفر عبر الجو في الطائرة من قبل، نظراً لخوفه ورعبه من المرتفعات العالية، فوبيا المرتفعات العالية. لكن في يوم ما نجح رفاقه بإقناعه بأن يترك مخاوفه قليلاً ويسافر على متن إحدى الطائرات وأن يترك أوهام الخوف. ولكن ما الذي حصل؟ الشاب صعد في الرحلة جواً عبر الطائرة مع زميله، وكان بادئ الأمر كل شيء مريح وتمام، لكن فجأة وما أن أقلعت الطائرة حتى بدأ الخوف يسيطر عليه. نبضات قلبه بدأت تتسارع تدريجياً، لونه تغير، ثم أصيب بالنحول والرجفة وتفاصيل أخرى كثيرة لا أريد أن أتحدث عنها، ستشاهدونها في مقطع الفيديو كيف كانت ردة فعل هذا المسافر الخائف من المرتفعات والأماكن العالية. هو يخاف من مرتفع بهذا الارتفاع، فكيف بطائرة تحلق به على ارتفاع ربما 1000 قدم أو 1500 قدم أو أكثر؟ لنتابع. يا علي يا علي يا علي يا علي يا علي يا رب يخيرك. يا ابويا يا ابويا يا ولد الله يكسبك مثل ما كسبتني، الله يكسبك مثل ما كسبتني ان شاء الله. يا ابويا يا ابويا وروح شنو هاي؟ شنو هاي؟ دخيلك يا ربي يا علي يا علي يا علي يا علي يا علي يا رب دخيلك. يا ابويا يا ابويا الله يكسبك مثل ما كسبتني، الله يكسبك مثل ما كسبتني ان شاء الله. يا ابويا يا ابويا وروح شنو هاي؟ شنو هاي؟ دخيلك يا ربي يا علي يا علي يا علي يا علي يا علي يا رب دخيلك. يا ابويا يا ابويا. إذن أرادوا أن يمازحونه، فصوروا له مقطع الفيديو هذا أثناء الطيران ليوثقوا لحظات رعبه وخوفه وهو ينظر من الشباك الصغير على مدى الارتفاع الذي هو فيه. مشاهد الخوف والرعب واضحة تماما كما شاهدنا، طبعا ممزوجة بالتهكم والكوميديا أيضا والسخرية. المقطع هذا انتشر انتشارا واسعا في الصفحات والمواقع المحلية، وتفاعل معها عدد كبير من المتابعين بكومنتات وردود أفعال كثيرة ما بين متهكم وساخر وردود أفعال كثيرة. هناك من تعاطف مع هذا الرجل معتبرين أن ردة فعله طبيعية جدا لما يخاف المرتفعات وهي ليست تمثيل كما اتهمهم البعض ممن شاهدوا مقطع الفيديو. الآن لنتعرف على ردود الأفعال، ونبدأ مع محمد علي كيف علق على خوف هذا الرجل وهو على متن الطائرة من على ارتفاع عال. يقول: المقرود عنده فوبيا من المرتفعات، والله العظيم أنا متوقع نفسي إذا صعدت بالطيارة أنتهي، وشلون ما أدري. تعليق من أصالة رزاق: ذكرني بروحي والله خطية صدق تخوف، ترى الطائرة خصوصا بالإقلاع والهبوط ومن تدخل مطبات كأنك جاي تمشي على طصات شارع مو طصات غيوم، صاعد باص مو أكثر. تعليق آخر من أم سارة البديري: حق لو عنده ثقة بالخطوط الجوية صاعد بيها وباللي يعملون بيها وبالقيود الطيارة ما سوى هيك، وبعدين لقوا شيء اسمه خوف، مو عيب، حقه وكثير من الناس تخاف من هواي أشياء، هذا شيء نفسي مو بالإيد، فلا جاي يمثل ولا شيء. تعليق من نسمات الربيع: يا رب دخيلك، ذكرتني بوحدة سافرت وياها خلصتها علي بس تبكي وتصيح
وظل الطريق كله قاعدة بالممرمات الطيارة وتضحك. انتوا بس سمعوا على العالم الركاب اللي وراها قضوها بس قراية وصلوات شنهم بالحج مو بالجو. تعليق من غسان العنزي يقول غسان: تمثيل واستهتار وقلة ذوق، هذا فنان، معقولة أبد ما صاعد طيارة؟ أنا أقول هذا جاي يمثل مو أكثر، معقولة هيش أكو ناس تخاف وتموت من الرعب؟ فضحتنا والله، القي لك غير شغلة ومثل بيها مو بالطيارة. باختصار تمثيل وكذب. تعليق من ماري: أخذ صيدلية كاملة من الأدوية وتضحك وختم القرآن وأني بس أصفن عليه وما بعرف شو بيعمل، حسسني بعد شوي راح توقع الطيارة ونموت ونصير بخبر كان. لا أعرف التعليق بالمصري بالعراقي، التعليق الأخير حيرني.